اقوى علاج للكحه انتيبيوتيك طبيعي. عرفتوا البنات؟ هاد السيرو هذا خطير خطير خطير، هو اللي هناني من جميع الادويه. ما كنشري لبناتي كاع السيروات كاع الفارماسي كامل عندي في الدار والو، ولكن هذا اخطر علاج للكحه. عرفتوا البنات؟ كتشربيه كتحسي بالصدر ديالك كيخوى، انتي قد ما كحبتي قد ما كتخرجي داكشي اللي عندك في الصدر، ما كيبقى عندك والو. يعني هاد السيرو هذا طبيعي، نصحوا به الاطباء، يعني اطباء كبار نصحوا بهذا السيرو هذا طبيعي. يلا هالبنات كتمنى كاع اللي مريض اولا اللي كتعرفوه مريض بارطاجيو معاه هذا الفيديو هذا، راه عندكم اجر كبير والله العظيم البنات، حتى عندكم اجر كبير خصوصا في هذا الفصل هذا ديال الشتاء اولا في هذه المنزله هذه اللي خايبه بزاف. شافي كاع اللي مريض كتمنى البنات تبارطاجيو هذا الفيديو هذا، اللي عارفه شي واحد عنده هاد الكحه هذه ولا مريض بالبرد تبارطاجي مع هذا الفيديو هذا. والله الا عندك اختي اجر كبير، الا كاع ما بغيتيش تبارطاجي غير خلي لي لايك، دما خليتي لايك دما الفيديو غيتشاف يعني العدد كبير من الناس وغادي انت عندك اجر كبير. المهم اول حاجه البنات غادي ناخذوه هو اللفت. اي لفت البنات، كاين اللفت المحفور، كاين هذا اللفت هذا اللي كتشوفوا اللي عندي انا، كاين اللفت الابيض. اي لفت عندك اختي موجود، دابا راه موجودين الحمد لله في هذا الفصل هذا موجود اللفت اللي عندك اختي موجود استعمليه. مهم هو اللفت. مهم هنا البنات غادي نقيه، غنعطيكم جوج طرق باش غادي تصايبي هاد السيرو هذا. ممكن تصايبي كميه كبيره، ممكن ديري غير هاد الوحيده هذه اللي بغيت تجربيها. هي راه غير شوفي المعلقه الاولى كتحسي بان الصدر ديالك بدا كيخوى، والله العظيم اختي حتى تشربي حتى تبداي تخرجي من الصدر ديالك داكشي اللي قديم وجديد. انا مجرباها البنات على بناتي ومجربه على راسي، يعني هذه هي الاخرى ليا، يعني هي اللي داواتني. وراه كتبت لكم في البوست بانني انا مريضه ودعيتوا معايا بالشفاء، كنقول لكم الله يرحم بها الوالدين كاع اللي دعات معايا بالشفاء. كنقول لك اختي شكرا الله يحفظك. حتى نتوما البنات اللي مريضه الله يجيب ليها الشفاء. الحمد لله راه خلى كل واحد كيتسنى نوبته. هذا المنزله هذه خايبه بزاف بزاف، يعني كتعادي كاع اللي مريض كيعادي الصحيح، والصحيح تيولي حتى هو مريض وغادا هكاك. غير الواحد ياخذ الاحتياطات ديالو ويستعمل ادويه طبيعيه بلا ما يبقى يمشي للفارماسي، لحقاش راه الفارماسي راه ما كيقديش، راه خاطر تشري الفارماسي كامل ما كيقديش. هذه قلت لكم البنات هي اللي كنديرها ملي كيوصل الفصل ديال الشتاء. كنستعمل هذه الوصفه هذه، كنخليها كنخزنها في قريعه يعني ديال السيرو، كنخويها وكنعمرها، يعني كندير القياس ديالي وكنخبيها. فاش كيمرضوا لي بناتي كنعطيهم هذا السيرو هذا اللي طبيعي، يعني كما قلت لكم انتيبيوتيك طبيعي. هانتوما غتشوفوني شنو غادي ندير فيه. وكندير حتى واحد الوصفه اخرى بالشريحه دابا نبارطاجيها معكم البنات، الا بغيتوها نبارطاجيها معكم ما عنديش مشكل. هذيك ديال الشريحه كتاخديها قبل ما كتمرضي، ولكن راه تكوني واقفه على الصح. المهم البنات هنا غناخذوا سكينجبير. كما كتلاحظوا البنات خديت غير النص ديال اللفت. هنا غادي ناخذ غير واحد شويه ديال سكينجبير. بالنسبه للبنات اللي قالوا لي ما عندناش سكينجبير خضر، ممكن اختي ديري سكينجبير ناشف، ممكن ديري غير هو يكون جديد مازال باقي جديد. شوفوا البنات تقريبا درت راس معلقه ديال سكينجبير، ما تكثروش منه، وإلا بغيتو تضوبلوا الكميه ضوبلوها. المهم انا عطيتكم غير القياس ديال نص ديال اللفت مع راس معلقه ديال سكينجبير. غادي نزيد هنايا 2 معالق كبار ديال السنيده، 2 معالق كبار ديال السنيده. واللي بغات دير سكر كلاصي تستعمل سكر كلاصي. المهم انا البنات كندير السنيده لحقاش كتطلق ليا السيرو اكثر من السكر كلاصي. المهم نتوما جربوا هاد الطريقه اللي عطيتكم، قسما بالله البنات ما تبقى فيكم لا كحبه لا والو. استعملوها لوليداتكم الصغار اللي عندها عام، شي اللي وليدها اللي عنده عام تستعمل ليه هاد الوصفه هادي، راه خطيره واعره بزاف بزاف بزاف، راه كتنقي الصدر. راه عارفه اش كنقول البنات، راه المكونات كاملين. هاد الوصفه ماشي جبتها من راسي، راه من اطباء كبار عاطينها وانا غير جربتها وعطاتني المنفعه وبارطاجيتها معكم. راكم عارفين يا البنات اي حاجه كتعطيني النتيجه كنعطيها لكم وفي سبيل الله البنات، وانا عندي اجر نتوما عندكم نتوما اجر الا بارطاجيتوها ولا عطيتوها لشي ناس كتعرفوهم وغادا هكاك. المهم البنات كما غادي تلاحظوا معايا بانني انا موجداها قبل يعني ب3 ايام، هي عندي انا نوريها لكم كيفاش ملي كتطلق الماء ديالها. راه السيرو راه السيرو يعني راه بدون نقاش. هانتوما شوفوا كيفاش ولات، ها هي هنا راه خليتها 3 ايام البنات.
شوفوا كيفاش غادي نعصر، كيفاش غيبدا يخرج داك السيرو. نتوما البنات خذوا لي باموس تكون نقيه، شارينها نقيه ماشي لابسينها ولا شي حاجه، تكون نقيه ولا صفايه، المهم نتوما اللي عندكم، وصفيو مزيان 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 مزيان. عرفتوا البنات حتى كتعصروا مزيان حتى كيخرج لكم هذا السيرو هذا. شوفوا البنات كتلاحظوا كيفاش خارج ثقيل، يعني داك السكينجبير وداك اللفت يعني كيخرج الفوائد ديالو. شو كيولى هاد السيرو هذا حسن لك من هذاك السيرو اللي غتشريه من الفارماسي وما كيقديش، راه كتشربي قرعه كامله وما كتحسي بك، ما كيدير لك والو. ولكن هذا البنات ملي كتشربيه يعني كتحسي بان الصدر ديالك تزعزع، يعني كتحسي بان بديتي كتخرجي في داكشي اللي عندك في الصدر ديالك، يعني كتخرجي كتكحبي وكتخرجي. ضروري البنات ملي تحسي يعني بصدرك بدا كيخرج، خرجي لوحي، ما ترجعيش لوحي باش هكا تنفسي. هكاك الدراري الصغار علموهم، يعني ملي يشربوا هاد السيرو هذا طبيعي، قوليهم يعني ملي تكحبي غتجي عندكم واحد الحاجه هنايا خرجوها ضروري البنات باش ما ترجعوهاش، باش ما يعمرش لكم الصدر. هاد السيرو هذا البنات راه كيخوي الصدر. المهم البنات الطريقه الثانيه اللي قلت لكم، اللي ما بغاش دير الاولى دير الثانيه، اللي ما بغاش دير فيها سكينجبير ماشي مشكل، دير غير هاد الطريقه هذه. كنديرها البنات بالزربه، يعني ملي كتكون هكا بنتي ضربها البرد ولا شي حاجه وما عنديش السيرو في الدار وما موجداش، هذا طريقه سهله. كناخذ هكا شي لفته، كنبقى نخوي لها الوسط ديالها بحال هكا البنات كما كتشوفوا، يعني نخويه مزيان كما كتلاحظوا وصافي. ها نتوما شفتوا يعني كتخويها مزيان. وشنو غادي نزيد عليها؟ غادي ندير معاها معلقه كبيره ديال السكر كلاصي اولا السكر سنيده. كما قلت لكم انا السكر سنيده كنحس به بانه كيدير واحد كيخرج السيرو اكثر. اما بالنسبه السكر كلاصي حيتاش الاطباء نصحوا بالسكر كلاصي، ما درت جربتها البنات ما كتخرجش السيرو بزاف، اما السنيده كتخرج السيرو بكثره. المهم البنات هانتوما انا هنايا غنخلي غير مده ساعه وغنرجع معكم وغتشوفوا السيرو اللي غيخرج ليا. راه بالزربه هذه بالنسبه اللي ما عندهاش الوقت وبغات تعتق راسها ولا تعتق وليدها، هذه هي الوصفه يعني بسهوله وبسهله بزاف. هانتوما البنات خليتها غير ساعه، شوفوا السيرو اللي خرجت ليا، شفتوا يعني ساعه كتخرج داك السيرو ديالها، اللفته كتخرج السيرو. الا خليتها اكثر مازال غتخرج ليا. صافي البنات هذا ما كان السيرو، يعني كتشربيه عادي بحال السيروات العاديين 3 الخطرات في النهار، في الصباح ومع الغداء وفي العشاء. غتلاحظي في النهار الاول غتبداي تخوي في الصدر ديالك. والله العظيم البنات كنتمنى البنات بارطاجيو هذا الفيديو هذا، والله يرحم بها الوالدين اللي بارطاجاها وعاون خو المسلم وعطاه هذه الوصفه هذه. وكنتمنى البنات ما تبخلوش عليا بلي لايك، وبالصحه والراحه والله يجيب الشفاء للجميع.